البنات، كي دايرين؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده وبالف خير كيف ديما يا رب. رجعت لكم بالفيديو جديد. اليوم غادي نوريكم واحد الوصفه طبيعيه لعلاج البرد الكحه عند الاطفال الصغار خصوصا. انا هادو كلهم وصفات الام ديالي اللي انا عندي فيهم واحد الثقه عاميه وكنجربهم من شحال وكنلقى عليهم الراحه. لا سوا ليا ولا لوليداتي ما كنخطيهمش، يعني ما عمري ما فكرت انني نبدلهم، يعني كيبقاو اول اقتراح بالنسبه ليا اني كنجربهم وعاد كنشوف داك الساعات الدواء. اما اول حاجه كنفكر فيها هي الوصفات هادو الطبيعيه، لحقاش الا ما نفعوكش ما كيضرهوكش. هاد الوصفه هذه هي سهله، كل ما غنحتاجو ليه هو معلقه ديال السكر كلاصي ومعلقه ديال زيت المائده. على بركه الله باش غتكون المقادير مضبوطه غادي ناخذ معلقه كبيره ديال زيت المائده بحال هذا الشكل هذا، غادي نصبوها في كاس، نضيفوا لها داك المعلقه ديال السكر كلاصي، غنحاولوا نمزجوا هاد المكونات هادو مع بعضياتها مزيان حتى غنحصلوا على واحد البوماده كما قلت لكم تكون بيضاء. انا هاد الوصفه غادي نستخدمها دابا، غادي نصاوبها وغادي نمشي نعطي للوليد ديالي، لحقاش هو اصلا تا هو ضربو البرد وشويه كيكح ليا هاد الايامات كما عرفتوا الجو شويه هاد الايامات مخصر، يعني ما هي برد ما هي شتا ما هي الشمس، الله يعطينا شي شتي اللي تكون على قد النفع يا ربي. هاد الوصفه هذه قلت لكم كنعطيه معلقه تقريبا ولا نص معلقه مع هو باقي صغيور، كنعطيه تقريبا معلقه ما تكونش عامره بحال هكا، كنعطيها له قبل ما كيبغي ينعس، وكنعطيها عاوتاني في الصباح كنعاودها له في الصباح من كيفيق. كما قلت لكم انا كنفضل انني نستعمل هذه الوصفه هذه عوض انني نستخدم ليه داك زيت الزيتون وندهلو بها الصدير ديالو. هذيك الطريقه انا ما كتعجبنيش، وحتى الا كانوا مرضين شويه بالكحه الزيت تفرع عليهم الصدر ديالهم، كيخصك تحاولي انك تحديهم من البرد وتحديهم من الريح. انا من كندير ديك الطريقه ديال انني كنسخن لهم الصدير ديالهم شويه ديال زيت الزيتون كنكذبش عليكم غير ما كيزيدوا يمرضوا. يعني انا كنفضل انكم تجنبوا داك اي حاجه تقدروا تهزوا لهم حويجاتهم وتعليهم باش تدهنوا اليوم، خصكم تحضيوهم من البرد مزيان. وداك الطريقه انا كتجيني ماشي صحيه وغير ما كتزيد تمرضهم بالبرد اكثر واكثر. هذه كما قلت لكم الا ما نفعت ما كضرش، وانا كنجربها لوليداتي وكنلقى ليها الراحه. كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه وتردوا لي في التعليقات ديالكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي واللايك باش تدعموني لانني نزيد نقدم فيديوهات اكثر. مع السلامه.